السلام عليكم. تنوعت طرق اختطاف الاطفال في الجزائر، فيسبوك وحده منها. كاين بزاف اطفال اقل من 15 سنه عندهم فيسبوك. فتحنا faux profil تاع طفله ودرنا معاهم تبع. مسخر. أنا أسمع إذا معكم فيسبوك. تمام، لاباس لاباس ماشي، قعدوا لهيكم. شيخ ولدي، ça va؟ لاباس، نتاعك مليح؟ الحمد لله. كيفاش، واش دار؟ تقرا ولا واش؟ عندك خاوتك ولا لا؟ لا. أنا نسكن هنايا وعندنا بزاف ديال يعني. À part ça لاباس. كاين راني تقرا. وانت اما كان راني تقرا؟ Allô papa، شو تمام؟ انا ما جيت. حد بعد في شوفير. معليش، OK، اني جاية معك. Bon، دوك شوية حيجي شوفير باش نطلع معاه نروح نحوسو، parce que هنايا فما عاد في بلاصة مليحة. فيسبوك وتلاقيتو بها normal، شغل normal هكذا، normal. شغل هكذا، بس ما t'imaginer شغل انا هبط انا هكذا comme par hasard وسمع normal، شغل هكا ساهله. حبيت بلي الله تكون دراري صغار هكا. شغل par فيسبوك. تبعتوهم طفلة تهضر معاهم في فيسبوك، يجي يتلاقى بهم، بعد يزيدوهم بلاصة ويخطفوهم، يسرقوهم. ماكش كيف. بلاصة بعيدة على بالكم، تعرفوا البلاصة هذه؟ كانت بلاصه. لا لا، هنا ورانا اكثر. الغابة هذه تعرفها؟ تعرف هاد الغابه؟ ما تعرفهاش الغابة هذه؟ شفت كيفها؟ هذه تاع واسمه، تاع حديد هذه. تا واسمها هكذا، وهكا عرفت بلي ما يخطفوك وعندك تليفون باش تعيط لبابك، واسم هاد البلاصه. على بالي. شفت كيفها؟ في la fin تاع هاد la vidéo خاوتي، ما تنساش باك اللي عنده خو صغير ولا وليدو صغير ولا بنته صغيره، même اللي ما عندوش يبارطاجيها، بالك كاش طفل ولا بابا تاع كاش طفل يشوفها ويسلك من الاختطاف. ما تنساوش ثاني تزوروا la page تاعنا في اليوتيوب باش تشوفوا كاع les vidéos اللي نديروهم. ما تنساوش ثاني ديروا j'aime في la page ديك ما كومبلو باش يلحقوكم كاع les vidéos اللي نديروهم. سلام.